السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. محرم کا پہلا جمعہ ہے. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو ایسا وظیفہ بتانے دے رہا ہوں جو 20 وظیفے کو کرے گا, اللہ پاک اسے پورا سال دولت ہی دولت سے نوازیں گے, اس کی بیماریوں میں شفا دیں گے, اس کے کاروبار میں اللہ کی غیبی مدد اور برکت ہوگی. وہ وظیفہ اس طرح ہے. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا صريخ المستصرخين يا غياث المستغيثين يا كاشف السوء يا أرحم الراحمين يا مجيب دعوة المضطرين يا إله العالمين. بك أنزل حاجتي وأنت أعلم بها فخذها. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سلام على نوح في العالمين. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. يا باسط يا فتاح يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا رحمن يا رحيم دلمارك مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين
ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا وأسألك العافية من كل بلية وأسألك دوام عافيتك وأسألك الغنى عن الناس وأسألك السلامة من كل شيء. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب إني مستني الضر وأنت أرحم الراحمين. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. حسبنا الله ونعم الوكيل. رب إني مغلوب فانتصر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله.
شهد الله أنه لا إله إلا هو إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم واقية كواقية الوليد بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي الله أكبر كبيرا وكلمات الله التامات الطيبات طيبات المباركات لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف سبحان الله ملء الميزان ومبلغ العلم ومنتهى الرضا وزنة العرش أستغفر الله ربي من كل ذنب أجنبته وأتوب إليه توكلت على الحي الذي لا يموت الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أن تأخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات
من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي القيوم لا ينام. يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد ألجاء بك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الأول والآخر والظاهر والباطن بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على آل محمد كما جعلتها على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. اللهم استر عوراتنا وآمن روحاتنا. والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذم. بسم الله الكافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا بديع العجائب بالخير يا بديع
يا عزيز يا مغني، صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد، جزى الله عنا محمدا ما هو أغلو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. صلى الله على النبي الكريم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، يا حنان يا منان يا حل المشكلات. ربي يسر ولا تعسر، وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب، يا الله يا الله، يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا الله يا حي يا قيوم بحق، فسيكفيك هم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله، سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، من الغم، وكذلك نجي المؤمنين. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. حسبنا الله ونعم الوكيل. رب إني مغلوب فانتصر. اللهم أنت خلقتني وأنت تأذيني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت، الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فاغنني. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرزنا وارض عنا. اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أردت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت. سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا. نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يكفني بحلالك عن حرامك
واغضني بفضلك عما وصفات، واحفظني بما حفظت به الذكر، وانصرني بما نصرت به الرسل، إنك على كل شيء قدير. يا ذا العزة التي لا ترام، والملك الذي لا يضام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بربك هاديا ونصيرا، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. اللهم ارزقنا من فضلك، ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غناءنا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، وهو على كل شيء قدير. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى، إلى يوم الدين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر الرحيم وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم أن تغفر لي وترحمني. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تغتيني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم فاتر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة والشهادة رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد انفحنا منك بنفحة خير إنك على كل شيء قدير. الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي حي قيوم لا ينام ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الجاء بك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الأول والآخر والظاهر والباطن بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله على ديني ونفسي وبلدي وأهلي ومالي. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب قلبي إلى شيء صرفته عني. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ
لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي قيوم، حي قيوم لا ينام. يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد، يا جواد انفحنا منك بنفحة خير، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقنا من فضلك ولا تحرمنا رزقك، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل غناءنا في أنفسنا، واجعل رغبتنا فيما عندك. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات، وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. الحمد لله على كل حال، أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه، ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه ومن شر ما بعده. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم.
ثلة من الأولين وقليل من الحاصرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وصحاب اليمين ما صحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا مموعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا ترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل يحموم وظل من حموم لا بارد ولا كريم ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فاغنني اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم ارزقنا من فضلك ولا تحرمنا رزقك وبارك لنا فيما رزقتنا واجعل غناءنا في أنفسنا واجعل رغبتنا فيما عندك ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن الله على كل شيء قدير وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام يا ربي يا رباه يغفر لي ذنوبي وانصرني على أعدائي واقض حاجتي في الدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب تمنع إجابتك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تمنع رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تحل النقم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآخرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر كبيرا. وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنه هو البر الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه. بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم
والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب، وأتوب إليه. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.